Normal، normal. Non non، ماشي. لا، normal. يزيدولكش هكا. Normal normal، الحمد لله. والله ماني حابسة بإذن الله، مش حابسة الحمد لله. اسمع لا شيخ بايو لا عصر. هيا شجعتك كاتي بايو. علاه داوك؟ علاه داوك؟ التصعيد. ها؟ حابين نديرو التصعيد. الحمد لله الحمد لله، والله مانا حابسين. هذا الشيء يزيد يقوينا بإذن الله، ماناش حابسين. وغدوة يلقاوني في المحكمة، وكل يوم يلقاوني واقفة من جال بلادي، نبقى واقفة إن شاء الله. معكم الله يبارك. يسبوني برك هذاك مكان، بصح معليش، على جال بلادي نحملو كلش. الحاجة الوحيدة داولي دوايا، داولي دوايا. وشنو هو؟ تخامادول. أنا نشرب تخامادول، رجعوا لي كاع الدواء وداولي اسمو تاع تخامادول. ترامادول، mais c'est contre les douleurs. Contre les douleurs. Donc هما يستعملوا في حاجة واحدة أخرى. أنا عندي، بصح هما داولي تخامادول. باش نقول لهم اللي دا تخامادول ربي وكيلك، هذه وحدة. واللي قال لي حطوني في طريق تاع زيغالدا وين كاين les bâtiments في l'autoroute، وحطني وما حشمش وقال لي شوفي الحراك ينفعك. راهو نفعني الحراك والحمد لله يا ربي. الشعب الجزائري كاع واقف. الشعب الجزائري كاع ولادي، ونبقى واقفة معاهم حتى الممات بإذن الله. ان شاء الله خالتي بايا. ان شاء الله. خالتي السلام عليكم، هذه خالتي بايا مرة.